रोज़नामा कुदरत की वीडियो देखने के लिए अभी यूट्यूब चैनल पर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर भी क्लिक करें। बहुत बहुत शुक्रिया यहाँ आने का। आप उनके लिए दुआ कीजिए, अल्लाह उनको जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता फरमाए। आपको सबको जज़ा खैर। और आप लोग अभी बस तशरीफ लीजिए, अभी खाना होगा, आप सब आराम से तशरीफ लीजिए। ये अल्लाह ये गम हमारे दिलों से निकल गया। गरीबों के आप बेहद दुरूद। كل إثم لا تدعننا إلا غفرته، ولا حما إلا فرجته، ولا حاجة هي لك قضيت يا أرحم الراحمين، يا راحم المساكين، يا ذا القوة المتين، يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. أنت مولانا فانصرنا على القوم الظالمين. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إني أعوذ بك من شر نفسي ومن شر كل شيطان رجيم ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها، إن ربي على صراط مستقيم. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا غفور يا غفار يا غفور يا غفار يا أحكم الحاكمين يا راحم المساكين يا ذا القوة المتين يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. أصلح لنا شاننا كله ولا تكلنا إلى طرفة عين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب اغفر وارحمهما كما ربياني صغيرا. رب اجعل لي مقيم الصلاة ومن ذرية ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم اعز الإسلام والمسلمين. اللهم يشفي مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات والأحياء هم الأموات يا أرحم الراحمين. اللهم صل على جسد محمد في الأجساد. اللهم صل على روضة محمد في الرياض. اللهم صل على قبر محمد في القبور. اللهم صل على روضة محمد في الرياض. اللهم صل على بلد محمد في البلاد.